السلام عليكم تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في القناة. الدرس ديال اليوم هو réaction de quelques matériaux avec l'air. En arabe تفاعل بعض المواد مع الهواء. قبل ما نبدا الدرس ما تنساوش ديروا لي اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد، واعجاب بالفيديو. اول حاجه غنتكلم عليها في الدرس اللي هي l'oxydation de fer dans l'air humide، يعني أكسدة الحديد في الهواء الرطب. اولا ندير واحد ليكسبيريونس. خدينا 4 تيب، وداخل كل تيب درت واحد المسمار من الحديد. بالنسبه للبروميير تيب فيه لير بليس لو سالي، دوزيام تيب فيه لير بليس لو دي روبيني، تروازيام تيب فيه لير بليس لويل بليس لو بويلي، كاتريام تيب فيه لير سيك. ابري كيلكو جور لاحظت ان بروميير تيب اللي فيه لير بليس لو سالي، لاحظت ان المسمار تصدى لينا بسرعه. بالنسبه لدوزيام تيب اللي فيه لير بليس لو دو روبيني، لاحظت ان المسمار بدا كيتصدى لينا بشويه. تروازيام تيب اللي فيه لير بليس لويل بليس لو بويلي، لاحظت ان المسمار ما وقع ليه والو، حيت هاد الطبقه ديال الزيت هي اللي ما سمحت لياش بمرور الهواء، على داكشي هاد المسمار ما تصدى ليناش في تروازيام تيب. كاتريام تيب اللي فيه لير سيك، لاحظت ان المسمار كذلك ما وقع ليه والو، يعني ما تصداش. نعطي واحد لوبسيرفاسيون. au bout de quelques jours il y a une formation de ruite dans les types 1 et 2. Le type 1 et 2 on a formation de ruite، يعني le type اللي فيه l'air plus l'eau salée ou le type اللي فيه l'air plus l'eau de robinet. La quantité de ruite est plus importante dans le type 1 que dans le type 2، يعني التكون ديال الصدأ في الأنبوب الأول كتر من الأنبوب الثاني. Il n'y a pas de ruite dans les deux types 3 et 4. بالنسبة للتيب 3 et 4 il n'y a pas de ruite. علاش؟ حيت في التيب 3 تيب 3 لاحظنا ان هاد الكوش ديال الويل هي اللي مسمحت ليش بمرور الهواء، على داكشي المسمار ما تصداش. وبالنسبة للتيب اللي فيه لير سيك كذلك المسمار ما تصدى ليناش. نعطي واحد لو remarque. Le sel utilisé comme catalyseur pour accélérer la formation de la ruite، يعني أن الملح كنستعملوه كوم كاتاليزور، كنستعملوه كحفاز باش نسرعو به التكون ديال الصدأ، باش نسرعو به لا فورماسيون دو لا روي. نعطي واحد الكونكليزيون. La rouille est constituée essentiellement d'oxyde ferrique 3 de formule FO2O3. Sa formation se fait selon une réaction lente appelée oxydation. الصدأ كيحتوي اساسا على اوكسيد فيريك، يعني اكسيد الحديد 3، اللي فورميل ديالو الصيغه ديالو هي FO2O3. sa formation se fait selon une réaction lente، كتتم عبر واحد المعادله كنسميها اوكسيداسيون اللي هي الاكسده. la formation de la rouille nécessite la présence de fer de dioxygène et de l'eau. التكون ديال الصدأ كيحتاج وجود لو فير اللي هو الحديد، ديوكسيجين اللي هو ثنائي الاكسجين، وكيحتاج ليا لو. لا رياكسيون ديال l'oxydation de fer dans l'air humide، l'équation de la réaction s'écrit le fer plus dioxygène كيعطينا oxyde ferrique 3. l'équation bilan s'écrit Fe اللي هو le fer plus O2 اللي هو ديوكسيجين كيعطينا FO2O3. هاد المعادله هادي ما متوازناش، خصنا نوازنوها. كيف ما كتلاحظوا هاد لي نومبر اللي كتبان اون روج هما اللي كنوازن بهم هاد الرياكسيون. هنايا لاحظت ان في اوكسيد فيريك 3 لاحظت اننا عندنا 3 ذرات ديال الاكسجين، لو نومبر داتوم دوكسيجين هو عباره عن نومبر امبير. دونك باش نرد هاد النومبر بير خصني نضرب كلشي نضربو في جوج. ملي ضربنا في 2 لاحظت انا ولات عندي 4 اتوم دو فير، سيتادير 2 فوا 2 هي 4، هي اللي كتبنا هنايا، اي 2 فوا 3 هي 6، ولاو عندي 6 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين. باش يوليو عندي حتى في لي رياكتيف 6 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين، كنلاحظ ان عندي هنا غير جوج. باش يوليو عندي 6 كنقلب على جوج فاش نضربها باش نلقى 6. دونك العدد اللي نضرب فيه باش نلقى 6 هو 3، حيت جوج 3 هي 6.
دونك هاد المعادلة هي وزنها. La rouille est poreuse. Poreuse en arabe هو مسامي. Donc la réaction se propage en profondeur jusqu'à la disparition complète de fer. Ce phénomène est appelé corrosion de fer. La corrosion en arabe هو التآكل. يعني la rouille est poreuse. La rouille كيكون عبارة عن طبقة مسامية. Donc la réaction se propage en profondeur jusqu'à la disparition. يعني هاد المعادلة كتنتشر في الأعماق jusqu'à حتى اختفاء الكلي ديال الحديد jusqu'à la disparition complète de fer. Ce phénomène est appelé corrosion de fer. هاد الظاهرة كنسميوها تآكل الحديد. La corrosion هو التآكل. Pour protéger le fer contre la rouille, on peut le recouvrir d'une couche de matériaux imperméables à l'air et l'eau, tel que باش نحمي الحديد من الصدأ on peut le recouvrir. خصنا نقوموا بالطلاء ديالو بواحد الطبقة من مادة imperméable غير نافذة à l'air et l'eau غير نافذة للهواء والماء tel que la peinture au vernis. يعني يا إما خصني نستعمل peinture au vernis de zinc de matière plastique ولا نستعملو مواد بلاستيكية au fer un alliage avec du nickel et du chrome. هادو هما المواد اللي خصنا نستعملو pour protéger le fer contre la rouille باش نحميو الحديد من الصدأ. خصنا نقومو بالطلاء ديالو بواحد الماتيريو امبيرميابل بواحد المواد غير نافذة للهواء والماء بحال peinture au vernis ou bien de zinc ou bien de matière plastique ou faire un alliage avec du nickel et du chrome. تاني حاجة غنتكلمو عليها في الدرس اللي هي l'oxydation d'aluminium. درنا واحد l'expérience. خدينا واحد بلاك d'aluminium واحد صفيحة ديال الالومنيوم après quelques jours لاحظت ان هذاك البلاك d'aluminium تكونت عليها واحد الكوش مانس بلانش، تكونت عليها واحد طبقة رقيقة بيضاء تكونت ليا فوق من هذاك البلاك d'aluminium. نعطي واحد l'interprétation. L'aluminium c'est recouvert d'une couche blanche ou la gris d'oxyde d'aluminium appelé alumine de formule Al2O3, mais contrairement au fer, la corrosion ne progresse pas en profondeur pour détruire le métal. Cet oxyde protège le métal. قلنا أن l'aluminium c'est recouvert d'une couche blanche gris كيدير ليا فوق منه واحد طبقة رقيقة بيضاء اللي هي الأكسيد d'aluminium appelé aussi كنسميوها الألومين اللي هي الفورميل ديالها الصيغة ديالها هي Al2O3 mais contrairement au fer هي عكس ديال الحديد. La corrosion ne progresse pas en profondeur. بالنسبة للتآكل ما كيتخليش الأعماق pour détruire le métal. Cet oxyde protège le métal. يعني أن الألومنيوم هو عكس الحديد ما كيتصداش غير كتكون فوق منه واحد كوش مانس بلانش كتكون عليه واحد طبقة رقيقة بيضاء. هذا هو الفرق بين l'oxydation de fer و l'oxydation d'aluminium. l'oxydation de fer كتكون ليا واحد الطبقة اللي هي كنسميها غوي اللي هي الصدأ. par contre l'oxydation d'aluminium كتكون ليا واحد الكوش مانس بلانش كتكون ليا واحد الطبقة رقيقة بيضاء. الالومنيوم ما كيتصداش. l'alumine est une couche qui n'est pas poreuse. l'alumine هو عبارة عن طبقة غير مسامية qui n'est pas poreuse هو عبارة عن طبقة غير مسامية imperméable à l'eau et l'air. imperméable يعني ما كيسمحليش بمرور الهواء والماء. permet de protéger l'aluminium. ثالثا نعطي واحد الكونكليزيون. l'aluminium c'est recouvert
d'une fine couche blanche ou bien gris d'oxyde d'aluminium appelé alumine de formule Al2O3, mais contrairement au fer, la corrosion ne progresse pas en profondeur pour détruire le métal. Cet oxyde protège le métal. L'aluminium est une couche qui n'est pas poreuse, هو عبارة عن طبقة غير مسامية, imperméable à l'eau et l'air, permet de protéger l'aluminium. L'aluminium réagit avec le dioxygène de l'air en produisant l'oxyde d'aluminium ou l'alumine, اللي هو Al2O3. La réaction d'oxydation d'aluminium. L'équation de la réaction s'écrit عندنا aluminium plus dioxygène كتعطينا oxyde aluminium. كيف ما كنلاحظوا هنايا aluminium plus dioxygène كيعطينا oxyde d'aluminium. L'équation bilan s'écrit l'équation ديال l'oxydation de fer avec l'air humide ou l'oxydation d'aluminium avec l'air. هادو خصنا هاد deux équations خصنا نحفظوهم ديال l'oxydation ديال fer ou l'oxydation d'aluminium. L'équation bilan s'écrit عندنا Al plus O2 كتعطينا Al2O3. ثاني باش نيكيليبر واحد الرياكسيون هاد الرياكسيون ضربت هنايا في جوج ولاو عندي 4 اتوم ديال الالومنيوم وضربت هنايا في جوج ولاو عندي 6 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين باش يوليو عندي هنا حتى في لي رياكتيف 6 ديال لي زاتوم ديال الاكسجين ضربت في 3 حيت 2 في 3 كتساوي 6. دونك هاد المعادله هادي متوازنه. ثالث حاجه غنتكلموا عليها في الدرس اللي هي رياكسيون دو ماتيريو اورغانيك افيك لو ديوكسيجين دو لير. تفاعل المواد العضويه مع ثنائي اكسجين الهواء. اول حاجه غنتكلموا عليها اللي هي كومبيسيون دو بابي. كيف ما كتلاحظوا هنايا شدينا واحد البابي درنا حنايا واحد لونتونوار متصاصله بواحد البوتاي واحد البوتاي فيها لو دو شو. ملي قمنا بالحرق الورق لاحظنا ان لا كولور دو لا فلام اي جون. دونك لا كومبيسيون دو بابي سي ان كومبيسيون انكومبليت. وعندنا هنايا واحد تكون فوار على جوانب القمع يدل على وجود الماء présence de l'eau. l'eau de chaud et trouble تعكر ماء الجير يدل على وجود غاز ثنائي أكسيد الكربون. نعطي واحد l'interprétation. La combustion des papiers produit des fumées noires كتعطينا واحد دخان. الاحتراق ديال الورق كيعطينا واحد دخان اسود كي كونستيتيي دي ميكروبارتيكول دو كربون واحد جزيئات صغيره ديال الكربون. دوطخ بار او كونتاكت دي غاز لو دو شو سو تروبل تعكر ديال الماء الجير سو كي بروف لا بريزونس دو ديوكسيجين دائما لو دو شو تروبل سو كي بروف لا بريزونس ديال ديوكسيد دو كربون يدل على وجود ثنائي اكسيد الكربون. La papier contient donc des atomes de carbone يعني أن الورق كيتكون ليا من ذرات الكربون. Le changement de couleur du sulfate de cuivre anhydre prouve que les gaz contiennent également de l'eau. Le papier a donc des atomes d'hydrogène يعني أن الورق كيحتوي ليا على ذرات الهيدروجين. Toutefois, la présence des atomes d'oxygène dans les produits ne nous permet pas de conclure si ces atomes proviennent du papier ou de l'air. D'autres expériences montrent que le papier contient également des atomes d'oxygène. On retiendra la combustion du papier dans l'air est une combustion ou oxydation à chaud. Cette réaction chimique produit des CO2 et de l'eau. يعني نواتج ديال الكومبيسيون ديال البابي نواتج ديالها كيكون عندنا ديوكسيد دو كربون اللي هو CO2 وكيكون عندنا l'eau. Bilan de la réaction. عندنا papier plus dioxygène de l'air كيعطينا dioxyde de carbone plus l'eau. Toujours la combustion ديال matériaux organiques
كتكون عباره عن كومبيسيون انكومبليت، حيت توجور لا كولور دو لا فلام كيكون جون. بالنسبه لا كومبيسيون ليكواسيون بيلون ديال لا كومبيسيون دو بابي، قلنا لو بابي بليس دي اوكسيجين كيعطينا ديوكسيد دو كربون بليس لو. كومبيسيون دي بلاستيك يعني احتراق ديال البلاستيك. خدينا واحد الماده ديال البلاستيك اللي هي بولي ايتيلين وقمنا بالاحراق ديالها. عندنا هنايا واحد لونطونوار، هاد لونطونوار متصل بهاد البوتاي اللي فيها لو دو شو. شنو قمنا؟ حرقنا هاد بولي ايتيلين. لاحظنا ان لا كولور دو لا فلام اي جون، دونك لا كومبيسيون ديال بولي ايتيلين سي ان كومبيسيون انكومبليت. من بعد تكون فوار على جوانب هاد القيم، هاد لونطونوار يدل على وجود الماء، حيت هذاك الدخان كيطلع وكيهبط ليا على شكل عبر هاد الانبوب. هاد الانبوب اللي متصل بهاد البوتاي اللي فيها لو دو شو كيهبط لي على شكل قطرات الماء. دونك هاد لو دو شو شنو يبقى ليه؟ غادي يتعكر ليا، يعني لو دو شو غيولي تروبل، يعني غيتعكر ليا هاد لو دو شو. دونك تكون فوار على جوانب القمع يدل على وجود الماء، وتعكر الماء الجير يدل على وجود غاز ثنائي اكسيد الكربون. On retiendra la combustion des polyéthylènes dans l'air produit du carbone اللي هو فيمي نوار، كيتكون ليا من الكربون اللي هو عباره عن فيمي نوار، دي فابور دو كيتكون ليا من البخار ديال الماء، اي دي سي او 2 كيتكون ليا من ثنائي اكسجين. يعني نواتج ديال الكومبيسيون ديال البوليإيثيلين كيتكون ليا من الكربون اللي هو كيكون عباره عن فيمي نوار، دو فابور دو اللي هو كيكون عباره عن بخار الماء، ودي سي او 2 اللي هو ثنائي اكسيد الكربون. دو بليس et se forme un gaz toxique كيشكل ليا واحد الغاز توكسيك كي نو فو با ريسبيري. هذاك الغاز توكسيك ما يمكنناش نستنشقوه. بيلون دو لا رياكسيون عندنا بولي ايثيلين بليس دي اوكسيجين كيعطينا في لي برودوي ديال هاد الكومبيسيون كيعطينا ديوكسيد دو كربون اللي هو ثنائي اكسيد الكربون بليس لو اللي هو الماء بليس الكربون اللي هو الكربون. Remarque, un matériau organique est une substance composée d'atomes de carbone et d'atomes d'hydrogène. احتراق ديال الماده، اي ماده عضويه كيف ما كانت كيتكون ليا اساسا من ذرات الكربون وذرات الهيدروجين. associé parfois à d'autres atomes كيكونوا مرتبطين بواحد زوج اتوم كوم الازوت او بيان اوكسجين او بيان كلور. parmi les familles organiques une famille de composés s'appelle les hydrocarbures et sont composés exclusivement d'atomes de carbone et d'hydrogène. رابع حاجة غنتكلموا عليها اللي هي danger et conséquences des combustions des matériaux organiques. أخطار ونتائج احتراق المواد العضوية. أثناء احتراق ديال واحد المواد العضوية كتكونوا ليا غازات كوم لو ديوكسيد دو كربون. هو سي ان غاز كي فافوريز لابسوربسيون دي غاز توكسيك، هو كيدير ليا كيمتص ليا الغازات السامة. لو مونوكسيد دو كربون سي ان غاز توكسيك. لو سيانير ديدروجين اوسي اللي هو الصيغة ديالو HCN تا هو سي ان غاز توكسيك. لو كلورير d'hydrogène اللي هو سي ان غاز اسيد. لو ديوكسيد دو سوفر هادو هما لي غاز اللي كتكونوا ليا اثناء لا كومبيسيون دي ماتيريو اورغانيك. نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش ديروا لي اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد، واعجاب بالفيديو، وشكرا.